الف الف مبروك منتخبنا العراقي، و hard luck منتخب الامارات الشقيق. فوز ثمين المنتخب العراقي، وحاليا بعد خطوة صغيرة جدا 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 عن التأهل لكأس العالم. وكلنا نعرف انه منتخبنا العراقي ما تأهل كأس العالم فقط مرة واحدة، وان شاء الله هاي الثانية. رغم الاداء السيء للمنتخب العراقي، لكن فوز ثمين على منتخب الامارات. كان منتخبنا العراقي بمباراة الذهاب افضل من منتخبنا العراقي بمباراة جذع النخلة بالبصرة. واعتب على جمهور العراقي وعلى ادارة المنتخب العراقي. جمهورنا يتنفس كرة القدم، يعشق المنتخب العراقي، ندخله للملعب قبل 7 ساعات. شلون يآزر منتخبنا العراقي وهو داخل قبل 7 ساعات؟ يا اخي، انت كمشجع لا تروح قبل ساعتين، روح قبل ساعة من الملعب. انت داخل لي قبل 7 ساعات، وين تقدر تصيح، تهوس، تساند المنتخب العراقي؟ وكلنا نعرف انه منتخبنا العراقي كان معتمد على عامل الجمهور وعامل الارض. ف hard luck منتخب الامارات، وان شاء الله التاهل كاس العالم.